واش العشرين، واش الخوت، ان شاء الله ال trip ديالنا كيبدا هنا. الله يحفظك لينا. احنا مع العشرين صلاح مصطفى صاحبي صلاح. ما نشطو الكار ان شاء الله. من ولاد الزيان. ان شاء الله نشطو الكار الخوت من محطة ولاد الزيان. غدوز ان شاء الله نتمناو يدوز داكشي زوين مع الاجواء مع الدراري ان شاء الله. واخا كاين هاد الايامات واحد البرد قادرت، ان شاء الله نتمناو بداك المعدات اللي غادي نقضيو بين الغرض. حنا راه الاخ شعيب المهم حنا راه غاديين ما غاديش شي معدات اللي هي professionnel، ولكن الحمد لله على قد الحال. يا ربي تلطف. ان شاء الله. خويا حاجة اللي زوينة في هادشي، واخا يلاه بدينا بنادم ديما كيقول لنا الله يسر لكم الله يعاونكم، فهمتي؟ بنادم كيكبر بينا في مدينتنا الصراحة، واخا ما عارفيناش حنا ولاد حومه وحده، ولكن كيكبروا بينا الصراحة. الدراري بخير، واش يعني؟ ها هو صاحبي اللون. وديروا like. وتسنط هو ما كاينش. انا نهضر معاك الهضرة ديال الرجولة. هما الخوت حنا دابا لقينا فين غادي نمشيو، دابا كنتفاهموا غير الدراري كيتفاهموا على قبل الثمن باش حنا ما نديرو، فهمتي؟ يديروا معنا الثمن زوين وصافي. هذا الشيء اللي بغينا الخوت، حيت الصراحة اللي داروا معنا الثمن مش اللي راه ما بلانش، فهمتي؟ هما الخوت راه تفاهمنا معاهم الثمن 130 درهم، ما لناش مشاو نيشان. هذا ما كان. السلام عليكم. لا مشينا نمشيو ان شاء الله. لا قطعنا، الله يحفظك، شكرا. المهم هذا ما كان. طيب دابا نحطوا ال bagage ديالنا، نحطوا ال bagage ديالنا الخوت باش نرتاحوا. راه صراحة راه داري عيا من دابا، عييت الخوت عييت. هما العشران حنا حطينا ال bagage ديالنا وغنطلعوا في هذا الكار ديال نجم الشمال. صراحة كار ناضي وبخير، والثمن تا هو معتبر معقول، 130 درهم راه بخير الحمد لله. راه واحد البرد كنحس به من دابا، حتى ما وصلتش وكاين البرد الخوت، حتى ما وصلتش وكاين البرد. على بحال عندي الخوت انا نحيد 10 دراهم، ما شي حاجة كتقصى بها. ضربوني صافي سير. لا ما صورتك، لا ما صورتكش، لا كنصور راسي. ها شوفني شوفني شوفني، ها شوفني. ما تسوق انا نيت انا تصور. لا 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 الله يحفظك. لا لا شوف ندير فيديوهات ديال الفلوقات السفريات وكذا. اولادي ثمانية وتاسعهم سياتي بعد صيف، يعني غير انا عابر سبيل. قال لك كل من عليها فان ويبقى. شحال عندي تما العميم؟ الله يسهل عليك. شحال عندي؟ عطاتك 10 دراهم. نسيت. ناضي. سير اللهم يسر لك. الله يحفظك، الله يسهل عليك. بلاش بلاش يا شيخ الغرض ضرورة والنور. المساند الرسمي ديال الناس اللي كيسافروا بزاف، الناس اللي كيسافروا بزاف، هذا هو المساند الرسمي ديالنا بالرجوله. تخيل معايا راه كيحتاجوا شي اوقات والله تناضي. شي حاجة انا والو انا سير ريحه مالك تا امورك شغندير. رجل الطبيعة، رجل الغابة، رجل الكهف. وانا الخوت يلا تحركنا على بركة الله ان شاء الله. العشرين رجا الكار رجا، والله قال لي سيه. واخيرا الخوت بعد طول غياب وصلنا الى مدينة طنجه الحمد لله. الكار الثاني اللي غيدينا النيشان لشفشاون راه يلاه جا دابا، ركبوا فيه ونستناو امتى غيدير ال départ. وهذا هو الحياة، وخا كان الشتا ديال بصح الخوت كان الصراحة، ولكن الحمد لله على كل حال. هذا ما المهم الخوت شوفوني كي مغلف، ها انتم الحياة السعيدة. صراحة في طنجه كاين واحد البرد راه يا سلام الخوت، وراه هما العشرين الدراري محركين الكار الاخر. ان شاء الله غنوصل تما، غنوصلوا لمدينة شفشاون وغادي نبارطاجي معكم الاجواء الدراري كيف دايرة تما. ملي غنوصلوا للمكان ديالنا، الوجهة ديالنا الاصلية اللي غنمشيو ليها، غادي نبارطاجي معكم كلشي. وهذا مكان وصلنا لمدينة العين الزرقاء، مدينة شفشاون اللهم بارك. ناضيه كنت هذيك المرة صراحة مدينة رائعة الاخوان. انا والعشرين ها هما. المهم هذا مكان حاولنا نلبسو الصبيبيطات العيبات فهمتي، نتكبطو مزيان حيت دابا راه كاين الشتا والبرد. هنا كتبان الريحة ديال الصعيب. جو رائع اخويا. ناضي. اخر الحمد لله. صراحة. ها؟ كاش علينا نجيو. اش كدير؟ شوف الدراري، كنتسناو واحد السيد يجي، نحطو عنده ال matériel ديالنا، الشكاير والعيبات، باش نتركلو شوية في الشاون، نشوفوا الاجواء ديالها كي دايره، وموراها عاوتاني غادي نشدو الطريق. المهم الاخوان، دابا راه حطينا ال matériel ديالنا، وان شاء الله دابا حنا محركين نستكشفوا مدينة شفشاون انا والعشران. صراحة باش زوينة مدينة شفشاون، تقريبا كلها خضوريه تبارك الله، اللهم بارك. وفيها واحد البلاصة مشى للمدينة القديمه، بلاصة ناضيه بزاف. ودابا راه الشارع الخوت كما كتشوفوا كون كان راه imperméable، والو كاينش الغلط، جايين مجهزين. المدينة كاملة طلعت، اللهم بارك. هاد الدراري تخيلوا معايا هاد الطريق كاملة كنا طالعينه، دابا كاين طلعه اخرى. ترى الحماق يا سيدي. وعيت من دابا، الله لا عيت. كيسميوها العين الزرقاء هاد الخوت، ما شاء الله اللهم بارك. الزوينة كلها خضوريه الخوت، ما كاين زعما كاين طبيعه، كاين الخضوريه، اللهم بارك. بالمناسبة الدراري، ما عرفتش علاش اي مدينة يكون عندها طاكسي اللون ديالو مختلف، حيت دابا الطاكسي ديال مدينة شفشاون اللون ديالو ازرق، وملي كتمشي لمدينة الرباط وهذيك تلقى خضر ولا تا هو ازرق، فهمتي؟ ولا مثلا في كازا كنلقاو احمر. ها انتم اخويا فهمتوا ال plan. المهم هذا السؤال جاني في بالي، جيت نسولكم الخوت علاش هكا، واش تنوع ثقافات ولا شنو plan بحال؟ قولوا لي الخوت تعالى. حنا راه قراب ليها الخوت، صافي حنا راه طلعوا الدروج اللي كيبانو لكم هنا، بقى كيبانوش، وغنوصلوا. باش معروفة مدينة شفشاون غير بالزروقيه ديالها، اي دار تلقاها زرقاء، اللهم بارك. ها واحد الزروقيه تبارك الله. ما كاين طلع الاخوان، كلشي طلع العادات. دابا الشتا والبرد والثلج وحنا غاديين لهاد البلايص. واه على جات عند الناس. ايوا صحيح العذاب، العذاب العذاب اخويا، كلشي ولا ساخط الخوت، كلشي ولا كاعق، ما عجباتوش الطريق، الطريق بعد قاصحة بزاف، وباقي ما توصل للثلج صح. ربي تبارك الله الخوش. المدينة القديمة يا أخي. راه قربنا، قربنا، وصلنا وقيل. عشرين dépannage ما عندنا ما نديرو، فهمتي؟ dépannage. الاخوان تلاقينا مع واحد العشير، فين؟ واحد العشير الدراري، شنو سميتك؟ ها؟ شرا واحد الشات الدراري مبصحة كاع، والو مبصحة، اللهم بارك، اللهم زدنا وانفعنا يا رب. ما كاين لا تريبلا والو في الشا، في الروج ولا اي واحد قال لك نتريبلو في الشا بلوكي نيشان، سد عليه الباب بحال ربعة البيبان، ما كاين لا تريبلا والو. شو كنعاني انا البرد الخوت، البرد كنعاني. عرفتي واحد الشا اللهم بارك في الشاون، هو ما كتسحاش، وما برد هي ما كتسحاش في هاد الشا. جينا دابا بليها وناويين نطلعوا زعما لواحد القمه سميتها قمة تيزيران، حتى تخيل معايا ما كتسحاش كاع الشا، والله ما سحاش. دابا جينا كرينا في هاد لوطيل الدراري، مشينا المعتبر 30 درهم، غرفة فيها 4 المانطات وكذا العيبات. المهم بخير هذا ما كان، والحمد لله على كل حال. المهم غدا ان شاء الله الا كنا غادي نطلعوا راه غادي نبارطاجي معكم، كنا نبقاو في حلقة راه غادي نقول لكم الى اللقاء. وهذا ما كان. نصون ديال الناس اللي كيسافروا بزاف وكذا يكونوا بعاد على دارهم، عندهم غير كطيب 3 دقائق. شو اللهم بارك على الشيء. وتخيلوا معايا الدراري مكبطين، ها انت شوف مكبطين ديال بصح، والشتا ديال بصح الخوت. كنتوما الخوت الاجواء ديال الخوت، الاجواء جد جد صعبه اللي كتواجدوا حاليا في عاصمة الضباب. برد دور لهم الاجواء يشوفوا. اللهم شو واحد ما خارج. كاين شي خدام، ما كاين لا ما فهمتش انا كيفاش كيدير. نصيحة غنشير شي واحد يطلع على الديامات في الجبل، كاينين شي وحدين تيبقاو فهمتي كيبقاو يزعموا في بنادم، يطلعوا صحاب لوندوفيرات دورهم زادوا طغاو بزاف. هو 700 درهم ما طلعش، انا اللي طالع عند الجبل بزاف. الخوت. تخيل من البارح ما صحاش، ما كتسحاش. اللهم بارك. غنمشي لوسط نوريكم الاجواء الدراري، تفرج تفرج. واخا الشتا غنمشي لوسط نوريكم الاجواء ديال والو والو والو. انت خوت الضباب ضباب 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 ضباب، ما يمكنش راه ما يمكنش على الشتا وعلى برد كاين، راه اللهم بارك صراحة، والحمد لله على كل حال. راه واحد الفوندو الدراري، والله حتى فوندو باش ندوزو من هنا، فوندو والله حتى فوندو.